طبيعي من ساعة ما اتولدنا واحنا كلنا اتهرينا نصايح وتوجيهات، وفي من النصايح دي اللي نفعنا فعلا وفي اللي ما نفعناش، لان كل واحد بياخد في الحياة سكة مختلفة. لكن غريب اللي انا اكتشفته ان في نصايح موروثة ولحد دلوقتي بتتقال لمجرد ان لما يجي وقتها بس، اللي هي زي بالكربون يا حبيبي بالكربون، زي دي: يا ابني الثانوية العامة دي هي عنق الزجاجة، خلصها انت بس واتعب وهات مجموع وهترتاح بقية حياتك. او مثلا نصيحة تانية تثبتك مكانك وتخليك محلك سر، زي دي: يا واد اسعى ورا الوظيفة الحكومية أكسب لك مرتب ثابت، تأمينات، معاشات، يا واد اسمع كلامي. الفرق في تأثير النصيحة دي عليك انك تشوف ان اللي بيقولها لك عمل بيها واستفاد منها فعلا. عشان كده انا جمعت لكم في الفيديو ده 30 نصيحة من الناس اللي عدت ليفل الوحش في الحياة بقى، سواء على مستوى النجاح او الغنى او السعادة، وتعتبر بالنسبة لهم هي قواعد ثابتة في الحياة. لو اي حد في الدنيا قدر ان هو ينفذ ويلتزم باكبر عدد منها كده كده هينجح. يا ترى بقى ايه هما؟ اهلا بيك اخويا الانسان من اي مكان. قبل ما نبتدي بقى، عارفين نعمل سبسكرايب ونفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد عندي، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك والشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس ويقدروا يستفيدوا منه ان شاء الله. القاعده رقم 1: ما تشتغلش بالمجان. مبدئيا كده معلم، انت ما اتعلمتش ببلاش، وفي نفس الوقت نظريه الاستلواح في مجتمعنا بقت كبيره وطاغيه قوي يعني. عشان كده اي حاجه انت بتتقنها وتعلمتها لازم تاخد قصادها فلوس. اي حاجه ان شاء الله حتى لو بتعرف تكتب على الكيبورد اقبض يا معلم، ما تشتغلش ببلاش. القاعده رقم 2: حط هدف لحياتك. انا عارف ان انت سمعتها كتير، بس خليني اقول لك مثال يوضح لك ويثبت لك اهميه القاعده دي. لو انا جيت انا وانت قدام شجره واديت لك فاس وقلت لك اقطع لي الشجره دي، هتمسك الفاس وهتفضل تضرب الشجره في نفس المكان لحد ما تقطعها في اسرع وقت ممكن بالنسبه لك. لكن لما نيجي عند شجره تانية واديت لك فاس برضو وقلت لك اقطع لي الشجره دي، بس الفرق ان انا غميت عينك، صباح التطبيش بقى، انت هتفضل تضرب ضربه مش هترجع لها في نفس المكان تاني، وهتاخد وقت اضعاف اللي خدته في الشجره الاولانيه ده لو عرفت تقطعها اصلا. فده الفرق ما بين ان انت تبقى عارف انت عايز ايه في الدنيا، والفرق ما بين ان انت بتطبش وخلاص. فحط هدف لحياتك وكفايه عشوائيه. القاعدة رقم 3: ابعد عن التسويف. التسويف ان انت لا تؤجل عمل اليوم الى الغد. طبعا الحكمة الازلية اللي من ساعة ما اتولدنا احنا عارفينها، لكن كل حرف في الحكمة دي صح. ولو عايز تتعلم الموضوع ده اجباري، حاول ان انت تأدي صلاتك في وقتها بالظبط وما تأجلهاش ولو دقيقة واحدة، وده هيعلمك بشكل لا ارادي ان انت تبعد عن التسويف. القاعدة رقم 4: خليك زي اغنى رجل في بابل. اغنى رجل في بابل ده عباره عن كتاب انا انصحك طبعا ان انت تقراه، وهو ملخصه ان انت لازم تعتمد في دخلك على حاجه اسمها الفايده المركبه. بمعنى ان انت لازم تشيل على الاقل 10% من مرتبك اللي انت عايش بيه وتعتبرهم ضاع، وتفضل تحوش فيهم لحد ما يعملوا لك مبلغ تقدر ان انت تخش فيه في بيزنس او شغل تاني تقدر ان انت تجيب منه دخل اضافي، والدخل الاضافي ده مع الدخل الاساسي بتاع المرتب برضه تحوش منهم وتفتح منهم بيزنس رابع وخامس لحد ما يبقى دخلك اضعاف المرتب اللي انت كنت بتدخله في الاول. القاعده رقم 5: حافظ على قراية القرآن يوميا. طبعا ثواب ومكسب كبير جدا في الدنيا وفي الآخرة، ولو قدرت ان انت تتدبر الآيات وتفهم المعاني صح هيرتقي بحياتك كتير جدا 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 للأفضل. القاعدة رقم 6: قلل من السوشيال ميديا وكتر من القراية. لو خصصت لنفسك كل يوم نص ساعة بس تقرا فيها كتاب تثقف بيه نفسك، سواء على المستوى التعليمي او مستوى شغلك او الثقافة العامة، هتلاقي ان انت على مدار السنة طلعت ب 365 معلومة جديدة تقدر تنفع نفسك بيهم كتير جدا عن الأول. القاعدة رقم 7: الخسارة مش معناها الفشل. أي حد في الدنيا لما بيبتدي سواء مشروع جديد أو بيخش مجال جديد عليه أو بيبتدي وظيفة، لازم في الأول بيقعد بيطبش وبيخسر وبيعجن الدنيا في كلها في بعضها، لكن في اللي بيستسلم وبيكتئب وبيعتزل الدنيا وبيفضل محلك سر طول عمره، وفي اللي بيصبر وبيطحن وبيتعلم وبعد كده بيبقى معلم في الشغلانة بتاعته واحنا منه نتعلم. القاعدة رقم 8: قدر قيمة العيلة. العيلة هتفضل طول عمرك مهما كان معارفك مهما كان اصحابك هي السند الحقيقي والحب اللي من غير اي مصلحة. عشان كده لازم يكون ليهم وقتهم المقدس في حياتك اللي لا عمرك تغفل عنه ولا تهمله ابدا. القاعدة رقم 9: الطموح. من الاخر كده من غير طموح هيبقى عندك بلادة في حياتك، او زي ما بيقولوا كده مش هيبقى فيه شغف في السعي. عشان كده الطموح هو المحفز الحقيقي انك تبقى دايما انجح وانجح في حياتك. القاعدة رقم 10: الندم وضياع الوقت. لو تفكر فيها هتلاقي ان الندم وضياع الوقت الاتنين زي بعض. مثلا انت عملت حاجة وندمت عليها وقاعد بتضيع وقت عشان قاعد ندمان، طب ما انت ممكن الوقت ده تكون استفدت بيه وعملت حاجة ضيعت بيها الندم ده.
عشان كده من الاخر بلاها الاتنين وركز على اللي جاي. القاعدة رقم 11، المرونة. خليك دايما مرن وعملي مع كل المشاكل اللي بتواجهك في حياتك او الناس اللي بتوجه لك نقد، لان ده ببساطة ممكن يكون فيه تعديل لمسار افضل في حياتك. القاعدة رقم 12، رتب اولوياتك. ما تستغربش ابدا لما اقولك في ترتيب اولوياتك دي لازم تحط نفسك اولا. وعلى سبيل المثال لو انت راكب طياره والطياره دي حصل فيها مشكله ونزل الماسكات بتاعه الاكسجين، دايما ان ده التحذيري بيقولك ان انت لازم تلبس ماسك الاكسجين الخاص بيك انت اولا عشان تقدر تساعد كل اللي حواليك. دي الانانيه المطلوبه. القاعده رقم 13، قول لا. لا يا عم مش مكمل الفيديو ده، استنى مش دي. اتعود دايما ان انت تقول لا، سواء لنفسك او لكل الناس اللي حواليك، للحاجه اللي انت مش عايز تعملها، وصدقني دي هتحسن مزاجك وتفرق معاك كتير جدا. القاعده رقم 14، اشكر الناس. دايما اتعود ان انت تشكر كل الناس اللي بتقدم لك خدمات، اولا لان الناس دي فعلا تستحق الشكر، غير ان ده بيسيب عندهم انطباع كويس جدا عنك بيحفزهم ان هم يخدموك اكتر واكتر. القاعده رقم 15، تفائل دايما. طبعا في حد ممكن يقول لي قول لي حاجه واحده بس نتفائل عليها، هقول له يا جدع مش كفايه ان انت بتتفرج عليا ولا ايه؟ طبعا احنا نعم ربنا كتير علينا جدا ومغرقانا كفيله ان احنا لازم نتفائل بيها في الدنيا، لكن صدقني لو مش هتقدر تتفائل ما تتشائمش، يعني خليك في النص كده. التشاؤم بصراحه كفيل لوحده ان هو يقضي عليك وعلى احلامك وعلى علاقاتك بالناس. كفايه ان انت تفضل ماشي على طول كده اهو، والاحسن دايما زي ما احنا عارفين تفائلوا بالخير تجدوه. وبكده يكون خلص الجزء الاول من الفيديو، وتابع معايا الجزء الثاني عشان نتعرف مع بعض على 15 قاعده التانيين. وما تنساش لو عجبك الفيديو فعلا تعمل لايك وتعمل شير عشان نقدر نفيد مع بعض اكبر عدد من الناس. واخويا الانسان اسيبك في رعايه الله وامنه، ودايما يا رب في سعاده. وكالعاده خير الختام الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. سلام.